السلام عليك وعلى جدك وأبيك. السلام عليك وعلى أمك وأخيك. السلام عليك يا شهيدون كربلاء. السلام عليك يا أسيرون كربلاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء. السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء. السلام عليك يا شمس الشموس. السلام عليك يا أنيس النفوس. السلام عليك أيها المدفون بأرض الطوس. السلام عليك يا مغيث الشيط بالزوار في يوم الجزاء. السلام عليك يا سلطان الربع والأحجام حسن ابن موسى الرضا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والزمان. الأمان الأمان الأمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا مظهر الإيمان. أجل الله تعالى فرجك وأسد الله تعالى مخرجك وظهورك. السلام